امسك. في ايه؟ كمان هدية. ايه ده؟ علبة قديمة، علبة دي قديمة، غلط. علبة قديمة. انجز ده مقلب، ما بالسرعه دي يبقى مقلب. يا عم، انجز. عايز اقول لك ايه؟ هي ده بجد ولا انا ليه يا ابني؟ انا عمري استخسرت بيك. ايه ده؟ مش فاهم. ايه ده؟ ايه ده؟ في حاجة تاني جوه. مقاسي ده؟ هموت واشوفك وانت لابسه. قوم يلا البسه. ايه ده؟ ايه ده؟ بتاعك ده؟ وانا يعني ايه الكلام ده؟ يا عم جهريزي. ما تصورنيش، انا بتكلم بجد. لا تتحركي من على الكنبه ومن على السرير، مفيش اكل، مفيش غسيل مواعين، مفيش طبيخ. مفيش اكل. لا يعني مفيش طبخ. وانا بتحرك اصلا. ماشي. يا حبيبي.